سأحكي لكم اليوم قصة بعنوان عميقاً نحو قلبي. كان يا ما كان في هذا الزمان، كان هناك غرير صغير عاش حياته تحت الأرض يحفر أنفاقاً عميقة مظلمة. ولكن ذات مرة حفر الغرير خطأ نفقه للأعلى، فدخل النور إلى نفقه وأعشى عينيه، وعندما فتحهما رأى العالم لأول مرة. كم كان العالم بديعاً! رأى فراشات تطير، وسمع عصفوراً يغرد، حتى أنه رأى ثعلباً يلحق أرنباً. بدت له كل الحيوانات مهمة ولها أهدافها التي تسعى لها في هذه الحياة. ولكن في خضم شعوره بالسعادة، لماذا بدأت المرارة تتسلل إلى حلقه وبدأ الغرير بالنحيب؟ لقد أحس بأنه صغير جداً، ولأول مرة استوحش ظلام نفقه الذي عاد له ليكمل الحفر والحفر بحثاً عن معنى لحياته. حتى قابل نملة قالت له: لا تقلق، ستأتي اللحظة التي ستعرف فيها كل شيء، وما كنت تبحث عنه في الخارج ستجده داخلك. ما زال في القصة الكثير، لكني سأتوقف هنا. وش استنتجت من القصة؟ ما أعرف، لكن اللي أعرفه أن الغرير ما حس بهذه الأحاسيس ولا كتب هذه القصة أصلاً. فالحيوانات ما تعرف الكتابة ولا القراءة، ولكنها الإنسان من يفكر ويحس ويعمل ويكتب. الكاتب حسين المطوع هو اللي كتب هذه القصة، يمكن علشان يوصل رسالة للأطفال ورسائل أخرى كثيرة للكبار. أنا فاطمة القديحي. شكراً. أنا فاطمة القديحي، طالبة سنة تحضيرية في تخصص التصميم المتكامل. لما كنت صغيرة كنت أحب قصص الأطفال واجد، لأن كانت عندي الملكة اللي أهداها الله لجميع الأطفال: حب التساؤل والقدرة على رؤية الدهشة، أو زي ما نسميها في كلامنا العادي لقافة. فكانت قصص الأطفال بالنسبة إلي مصدر يرضي هذا الفضول وينمي الخيال. ولكن بطبيعة الحياة كبرت وتكبرت على هذه القصص، صرت أبحث عن مصادر ثانية، صرت أقرأ موسوعات، كتب علمية، روايات تاريخية، صرت أقرأ وأبحث إلى أن وبشكل غير متوقع رجعت لقصص الأطفال، لأني ما زلت أشوفهم الطريقة الأعذب والألطف لإيصال المعاني. فالكاتب لما يكتب قصص الأطفال فهو يوجه كلامه إلى فئة راغبة في المعرفة، متعطشة لها وقابلة على تصديق أكثر المعلومات غرابة، ما دامت توافق مقياسها الفطري للخير، وما دام الخير ينتصر فيها دائما. فليش لما كبرنا فقدنا قدر كبير من هذه المرونة؟ ما عادت الأشياء الجميلة تبهرنا، وحسبنا كثير من الأشياء كمسلمات بما فيها أنفسنا. حتى الإنجازات فقدت نكهتها البطولية اللي كانت فيها. فوش الحل لما يكون أسهل علينا نحس زي ما حس الغرير في بداية القصة بأن احنا صغار، بالضياع، بأن احنا ضيعنا وجهتنا في منتصف رحلتنا ومو قادرين نشوف هدفنا المعين في هذه الحياة؟ وش الحل أو وش هي الإجابة؟ لحسن الحظ احنا نعرف الإجابة، لأن النملة قالت لنا بأن لا نقلق، ستأتي اللحظة التي ستعرف فيها كل شيء، وما كنت تبحث عنه في الخارج ستجده داخلك. إذن إحنا ما ضعنا أصلاً، لأن الطريق والبوصلة داخلنا.
إحنا لما جينا على هذه الحياة الله سبحانه وتعالى أعطانا كل اللي نحتاجه حتى نكون رسالتنا، ولكننا نغفل عن هذا الشيء أحياناً، رغم أن احنا نطبق رسالتنا بشكل يومي. فمثلا كم حاجة نحبها وعزيزة علينا، وكم قرار اتخذناه وشكلنا، وكم مرة اخترنا جهة حتى نوقف وياها ونناصرها. رسالتنا في الحياة موجودة في كل هذه الأشياء سواء أدركنا هذا أو ما أدركناه، وكل اللي نحتاجه هو جلسة مع النفس حتى ناخذ هذه الرسالة ونصقلها ونبلورها ونشكلها ونبدأ العمل عليها. وفي هذه اللحظة اللي نبدأ العمل لأجل رسالتنا احنا بنكتسب قيمة، وأعمالنا كلها بتكتسب قيمة، وبتصير عندنا القدرة على السعي مهما كانت العوائق، مهما كانت العقبات، بنكتسب المحرك الأقوى على الإطلاق. وهنا تكمن أهمية الرسالة. خلوني أوضح كلامي أكثر. كم شخص من الموجودين هنا راكم عليه كمية أعمال من قبل واضطر ينجزها في وقت قصير وتحت ضغط كبير؟ جميل. أقدر أجزم إن المحرك اللي حركنا وقتها ما كان حباً في العمل ولا كان شغف فيه، غالباً العمل كان ممل وثقيل أصلاً، ولكن الرسالة والهدف اللي وراء هذه الأعمال خفنا إن احنا ما نحققه. الخوف كان غالباً هو محركنا، الخوف من إن احنا ما نحققه، ما ننجزه، بأن خطوة من خطوات إيصال رسالتنا في الحياة تختل، وبالتالي ممكن نفقد الطريق، وكذا تحرك الرسالة الأشخاص. ونقدر نطبق هذا الشيء على أي شخص في أي مجال. فمثلاً الكاتب البارع ما يكتب لمجرد الكتابة أو لمجرد المتعة، ولكن لأن يحمل على عاتقه مسؤولية إيصال صوته للعالم. وكذلك الفنان والمبرمج والطبيب والمهندس والمعلم والطالب، كل منا لديه رسالته التي يسعى لأجلها. طيب، حصلنا رسالتنا وعرفنا وين موجودة، متى نبدأ العمل عليها؟ زي ما قلت قبل، احنا أصلاً بدأنا، وتجمعنا هنا اليوم جميعاً هو دليل على ذلك. ولكن نقدر نعتبر خطابي اليوم كتذكير أو تشجيع إلينا باستكمال هذه الرحلة اللي بديناها مسبقاً. واعلموا جميعاً إن لأعمالكم ورسائلكم قيمة كبيرة مهما بدت صغيرة بسيطة، فإن إليها قيمة عالية. فلو تخيلنا هذه الحياة ككتاب وكانت أعمالنا فيه حروف، فحتى غياب الحركة الواحدة يخل بالمعنى. وزي ما يقول الشاعر أحمد بخيت: أتقبل أن تجربك الحياة ولا تجربها؟ وما من دمعة إلا لها عين لتسكبها، كما ولدت لتكتب أنت مولود لتكتبها. أني فاطمة القديحي، كان هذا جزء من رسالة اليوم. ماذا عنكم؟ ما هي رسائلكم ومتى ستخبروننا إياها؟ ولا تذهبوا بعيداً، فهي موجودة هنا في دواخلكم.